والله يا استاذ عادل زوجتك من اطيب الزوجات. ومن امتى هذا الحكي؟ يعني تقريبا من اليوم. وليش اليوم؟ لان لا انت اكيد انشلت. الاستاذ عادل الصراحة ما في عنده اي مشكلة. بعدين القوي. شو احكي لهم؟ تارك شغله وعم بتفرج على صرصور بقلب الحوض. حشتني فكرة سخيفة.